دابا غادي نطراسيو البلان ديال لا طواتور تيراس. البلان ديال لا طواتور تيراس اشنو غنديرو؟ غناخدو لو كونتور اكستيريور من البلان، وعندنا عاطينا هنايا في البلان عاطينا لاكروتير، لو مور داكروتير فيه لو مور داكروتير هو فيه 10 سنتيم ديبيسور. لو مور داكروتير فيه 10 سنتيم ديبيسور، دونك غندخلو ب 10 سنتيم. غناخدو لو كونتور اكستيريور، ناخدو هاد لو كوتي وهاد لو كوتي ناخدوها بلا بروجيكسيون كما درنا في لي بلان الاخرين، ناخدوها بلا بروجيكسيون. كندير لا بروجيكسيون لي زيكستريميتي، الاكستريميتي الاولى. عندي هنايا هذا فين كاين عندي ان بارتي اونسيي، ندير لها لا بروجيكسيون، وعندي الاكستريميتي الاخرى. هنا هاد لا كوطاسيون غناخدها كوم دابيتود، غناخدها هادي 8 متر و 30، غناخدها بالكوتش. ناخدها بالكوتش. طراسيت هذا، هنا نطراسي لابارتي التحتانيه فين كاين عندي فين كاين عندي لابارتي اونسيي. هنا عندي هاد لو ميزور فيه متر، فيه متر و 70، هاد لابارتي لي اونسيي فيها متر و 70، ناخدها بالكوتش. دابا ملي طراسيت لو كونتور، طراسيت لو كونتور اكستيريور، طراسيت لو كونتور اكستيريور، غندخل ب 10 سنتيم، غندخل ب 10 سنتيم. دونك غندخل ب 10 سنتيم. كندورو على لو كونتور اكستيريور ب 10 سنتيم. دونك البلان ديال لا طواتور تيراس سي بلو فاسيل على البلان ديال الفونداسيون. ناخد لي ميزور، دونك خديت لي ميزور بالكوتش ديالي، وكندور على لو كونتور كله 10 سنتيم. ندور على لو كونتور ديك 10 سنتيم، حيت لو مور فيها هذا فيه 10 سنتيم. هنايا باقي لينا هذا. دونك درنا على لو كونتور هو هذا، غنعاودوه بالستيلو. دونك كيما قلت لكم هذا البلان ديال لا طواتور تيراس سي بلو فاسيل. غنجيو هنايا، شوف البلان كتبان هاد لا مارش واحد الدرجه هنايا، هادي كتبان هي هادي، غادي نبينوها. كناخد لي ميزور ديالها بالكوتش،
هي هذه عندي حتى لهنا. هذه ان مارش كاينه هنايا. دونك طراسينا لو كونتور وطراسينا ديك لا مارش. غادي دابا نعاودو بالستيلو باش يبان لينا. ناخد هذا نكمل هذاك لو كونتور. هذا لو كونتور اكستيريور نديز لو مور دوك داكروتير. لو مور داكروتير سي لو مور ديال لا طواتور تيراس. دونك هنا هاد لا تيراس اناكسيسيبل، ما عندناش فيها لاكاج ديال ليسكالي زعما سيتادير لا تيراس ما كنطلعوش ليها. دونك غنبين بالستيلو، غنبين هذا سميتو. غنعاود هذاك لو مور داكروتير نعاودو بالستيلو. نطراسي لا ميم شوز، نطراسي لي لين هوريزونتو. انسويت نعاود لي لين فيرتيكو. هنايا باقي لي هاد لا لين ندوز لي لين فيرتيكو. دونك كنطراسي لو كونتور كله ديال لو مور داكروتير. كنطراسي لو كونتور. انسويت شنو كيبقى ليا؟ كيبقى لينا هذا سميتو لا ديسونط دو بلوفيال. انا غنوري لكم نطراسيو هاد لا مارش اللي عندنا هنايا كتبان من الفوق. سيتين مارش درجه كتبان من الفوق. هنايا غنشوفوا لي كولمون ديال هذا بالنسبه لا طواتور تيراس مهمه. لي كولمون ديال الشتا ديال لو دو بلوي. لو دو بلوي فين غادي ينزل؟ دونك كطيح الشتا على لا طواتور تيراس. دونك كنطراسيو ليها لو سونس ديال لا بونس، يعني لا بونس ديال لا تيراس. لا بونس ديال لا تيراس يعني لانكلينيزون ديال لا دال، يعني بشحال نازله هذيك لانكلينيزون ولو سونس ولا ديسونت فين جات. دونك لا ديسونت ديال لو بلوفيال ديال الماء ديال الشتا غادي ينزل للصال دو بان. دونك غنديروها هنايا. هي هذه فيها غنديرو فيها 10 سنتيم وغتكون هنا الصال دو بان عندنا هنايا 10 سنتيم. هي هذه لا ديسونت دو بلوفيال. هنا كنديرو لو سونس ديال لي كولمون ديال الماء ديال الشتا. كيفاش كينزل هذاك الماء ديال الشتا؟ يعني لو سونس ديال لا بونت. دونك لا بونت جايه بحال هكا، كنديرو لا فليش ديال لو سونس ديال لا بونت وكنكتبو عليها بونت 2%. يعني البورسونتاج باش نازله، يعني البورسونتاج ديال لا بونت ا 2%. وهنايا كنديرو عاوتاني هنا لو سونس ديال لي كولمون
كيفاش غادي ينزل الماء ديال الشتا. غادي ينزل بهاد لا فاصون، يعني لو سونس ديال لا بونت. هاد لا فلاش كانديك لو سونس ديال لا بونت، لو سونس ديال لا بونت. دونك هاد بالنسبه لا طواتور تيراس كنبينو فيها لو سونس ديال ليكولمون ديال لا بونت ديال الماء ديال الشتا. هو هذا كنبينو لو سونس ديال لا بونت. دونك هاد لا بونت ديال سميتو ديال هنايا شنو الدور ديالها؟ هو باش كينزل لينا الماء ديال الشتا، كينزل لينا لا ديسونت دو بلوفيال، وما يبقاش داك الماء ديال الشتا ما يبقاش واحل هنا في لا تيراس. دونك كينزل فاسيلمون. دونك ملي كتكون عندي ان بونت، لا بونت دايره بحال هكا، لا بونت ان بونت دايره نازله، والبورسونتاج ديالها هو هذا 2% ان بونت ان بونت. دونك لو سونس ديال ليكولمون ديال الماء ديال الشتا كينزل فاسيل لهاد لا ديسونت دو بلوفيال. دونك هنايا هاد لو سونس ديال لا بونت كنبينوها في لا طواتور تيراس. هذا هو كنطراسيو لا طواتور تيراس، وكنبينو لو سونس ديال ليكولمون، وكنبينو كنطراسيو لا ديسونت. هاد لا ديسونت فين كاينه؟ دونك كاينه غتنزل عندي، ما غاديش نديروها هنا تنزل عندنا مثلا تنزل في سيجور ولا خاصها تنزل هنايا. درنا هنايا باش تنزل في صال دو بان. دونك هنايا